دايما بنسأل حالنا نحن وين من كل شي عم بصير حوالينا؟ نحن وين من الصراعات الدولية والإقليمية والداخلية؟ نحن وين من تدهور الأوضاع المعيشية والخيارات الوطنية والاستراتيجية؟ نحن وين من تغير أولوياتنا ومفاهيمنا وثوابتنا؟ نحن وين من كل شي بيهدد وجودنا وهويتنا؟ نحن وين؟ معي أنا مريم نصر كل تلاتة الساعة 11 الصبح على إذاعة صوت الحرية. أهلا بكم. بين إنجاز الاتفاق من عدمه تتراوح الأخبار المتناقضة في مرحلة تقف على حافة الحرب من جهة وحافة الحل من جهة أخرى، مرفقة بتصريحات عالية السقف تذهب بالاتجاهين في الوقت نفسه، خاصة أن الإيراني يتعامل مع طرف من الصعب التنبؤ بخطواته المقبلة التي تفتقد للعقلانية والمنطق. فبين رغبات ترامب ونتنياهو تعيش منطقة على نار مشاريعهم التي ستحرقهم بحال استمروا بعنجهيتهم ومخططاتهم التي تقف إيران وحلفاؤها سدا منيعا بوجهها. في لبنان تقول المقاومة للعدو كل يوم من خلال عملياتها أن لا مكانا آمنا له على أرض الجنوب، وأن المقاومة قادرة على الوصول لأي هدف تريده في هذه المنطقة، فهي ابنة هذه الأرض وتعرف كل حبة تراب فيها وتقاتل للحفاظ عليها، لتثبيت هويتها، لإعادة أهلها إليها، تقاتل لتؤكد أن استعادة الحق يحتاج الكثير من التضحيات، وأن الأرض تستحق كل هذه الأثمان، وأن كل ما يزرع اليوم في الجنوب حصاده النصر ولو بعد حين. نحن وين بناقش آخر التطورات مع الكاتب والباحث السياسي فراس فرحات. أهلا وسهلا فيك أستاذ فراس. مساء الخير لك ولكل مستمعينك. أهلا وسهلا فيك. رح نبلش من النقطة اللي الأساسية والمركزية عندنا. حضرتك جاي من الجنوب. صحيح. كيف المعنويات فوق، كيف الناس فوق، كيف الجنوب؟ هلأ اعتداءات، بس نحن بنسأل من الناحية العاطفية لأنه اشتقنا للجنوب. كيف الجنوب كلمة كتير كبيرة. كيف الجنوب بخير طالما هناك مقاومة. هذا أول شغلة. الإصرار والإثبات على الموقف هو بسبب عنصر حماية اليوم نحن حاسين فيه بجنوب. أنا من الناس اللي ما تركت الحرب 66. اليوم أنا وعائلتي موجودين بجنوب، مش كرمال دولة ولا كرمال حدا، كرمال عارف إنه ظهري مأمن، كرمال في مقاومة اليوم عم تسطر بطولات بغض النظر عن النكسات اللي صارت. ولكن اليوم المقاومة بتشرف، المقاومة هي الجنوب. فكرمال هيك لما أسألك أو تسأليني كيف الجنوب لازم تسأليني كيف المقاومة. بقول لك المقاومة بخير يعني الجنوب بخير. طيب، إذا انطلاقا من هون وما أنه بلشنا من الجنوب اللي هو قلب وتاج هيدا البلد، إن اعترفوا أو ما اعترفوا، المقاومة حاليا بالمعركة الحالية، كيف النقل النوعية اللي عملتها بهيدا الأداء، خاصة بعد الحرب الماضية والصعوبات مرحلة 15 شهر، كيف الأداء اللي عم بتقدمه، كيف هالمرة عم بتدافع عن الجنوب؟ يعني بطبيعة الحال نحن إذا بدنا نيجي نفتش على ثغرات المعركة اللي كانت ب66 ونحط اليوم المشهد الحالي، بنشوف إنه في فرق كبير بين التعاطي مع المقاومة يلي الإسرائيلي كان أكثر من مرة عم بيحاول يستثمر الانتصار الوهمي اللي كان عم بيخوضه ب 66 يوم من بعد اغتيال القاضي ومنهم سماحة السيد نصر الله وسماحة السيد هاشم صفي الدين. واللي صار عمليا أسس لما يسمى
بطريقة معينة انكسار أو فكر انكسار المقاومة في الجنوب أو في لبنان، وبالتالي كان في كتير أصوات إن كان بالداخل اللبناني أو حتى بالسياسة اللبنانية أو حتى عبر الإعلام الأمريكي، وخصوصا الموفد الأمريكي اللي كان عم يجي أكثر من مرة يقول إنه المقاومة انتهت، وبالتالي يجب علينا أن نستثمر هذا الموضوع بإخراج المقاومة من اللعبة السياسية. اللي عم يحصل اليوم غير الواقع، وبالتالي هذه التقارير مش أنا عم أقولها، تقارير اليوم عم تكشفها أكثر من وسيلة إعلامية إسرائيلية، عم بتقول إنه ما يحصل في الجنوب مخالف لكل توقعات العدو الإسرائيلي. وبالتالي انتقلت المقاومة من معركة كانت بطريقة معينة مكسورة بعين الإسرائيلي إلى معركة اليوم أكثر ثبات في تقنيات، في استراتيجية، في إمكانية الوصول إلى الهدف بدقة. وبالتالي لما عم نشوف اليوم إنه في متغيرات اليوم بالمقاومة، في ما يسمى إعادة هيكليتها المقاومة. لما يقول الشيخ نعيم قاسم أمين عام حزب الله نحن وقفنا على إجرائنا، وقفت على إجراء المقاومة. لذلك اللي عم يحصل اليوم معتبر إنه تنظيميا تفاجأ إنه عسكريا المقاومة قدرت تعمل حالها بهيدي السرعة. شوف الاختلاف بوجهات النظر اليوم بطريقتين. الطريقة الأولى إنه بيقولوا إنه حزب الله انتهى عسكريا وبالتالي يجب أن يدخل إلى الكنف السياسي، والوجهة الثانية اللي كنا نحن عم نحكي فيها بيئة المقاومة تقول حزب الله لن ينكسر. وبالتالي هذا هو الرهان اليوم. برجع بجاوبك على السؤال اللي قلتي لي فيه انه انت باقي بجنوب، قلت لك سبب باقي يعني وجودي بجنوب هي اني انا راهنت على الشباب، لان انا عارف انه الشباب ما بينكسروا. كرمال هيك اليوم المعادلة اللي تغيرت بالميدان اظهرت لكل العالم انه هذه المقاومة ولادة، هذه المقاومة مهما خط عليها مؤامرات وحروب ما بتنكسر. وبالتالي اللي حصل بالمقاومة جيوش عالمية ممكن كانت تنهار، اليوم حزب الله وقف على اجريه. وبالتالي نعم المقاومة اليوم بكل امكانياتها بكل تقنياتها عم بتسطر انجازات بالجنوب اللبناني، خصوصا اذا بدنا نيجي نحكي بتقنيات الاسلحة. يعني النقطة الأساسية موضوع المحلقات الانقلابية اللي واضح انه عجزت الاسرائيلي، وهالشيء صار واضح اعلاميا. يعني امبارح هيك مرقتها باحد المقابلات قلت لهم هل يكتفي حزب الله بهذه المسيرات ام هناك شيء يفاجأ به كل العالم وخصوصا الاسرائيلي؟ عودنا حزب الله بانه دائما بالمعارك بالتوقيت المناسب بالمرحلة المناسبة في مفاجآت. المفاجأة اللي صدمت العدو الاسرائيلي هي عملية المسيرة اللي ظهرت على شكل كيبل مش وايرلس، اي بمعناه اليوم الحزب او حزب الله انتقل من سياسة الصواريخ الذكية الى سياسة المسيرات الذكية، ولكن التي تقاد عبر شباب عن جد رماة ماهرون. يعني اليوم اللي عم بيسوق هيدي الطيارة هيدي الدرون عم تطلع انت شو هالفن، شو هالابداع، شو هالهدوء بالاعصاب، وانت اليوم بجبهة قتالية. هيدي كلها ولدت عن الاسرائيلي شيء من الانكسار، من عدم الثقة، وعم بفرفروا مثل البط. اليوم في تقرير اسرائيلي لفتني بين احد ضباط الاسرائيليين بيقولوا انه حزب الله يتعامل معنا في جنوب لبنان وكأنها بط. يعني تخيل شو عم بيصير. فاذا نعم الاهم والابرز بهذه المواضيع انه اليوم علاج الميدان كان بتقنيات قديمة مثل ما بقولوا، خلينا نحكيها مثل تقنيات بدائية. يعني أعطى جيوش العالم بملالاتها وبدباباتها وبصواريخها وبمسيراتها وبطائراتها الحربية مسيرة لا تتعدى سعرها $400، غيرت المعادلة بالمشهد الميداني اليوم. إذن هيدي كمان لفتت نظر كل العالم لازم يوقف عندها، إنه هذه المقاومة عملت عملية مش بس نقلة ونوعية، مش بس إنه وقفت على إجرائها وقامت من تحت الركام. أنا بمرحلة مراحل قلت لهم حزب الله قام حقا قام، وبالتالي هذا اللي صار اليوم بالجنوب. نعم حزب الله قام حقا قام. طيب إذا بدنا نقارن قبل حرب 2024 قوة حزب الله وحضور حزب الله وبعد هيدا الحرب حاليا، لأي مرحلة وصل حزب الله، وكيف صارت نظرة الإسرائيلي اللي كان معتبر إنه حزب الله ضعف في حرب 2024؟ مش بس الإسرائيلي اللي كان معتبر إنه حزب الله ضعف بحرب 2024، بالعكس للأسف السيناريو الإسرائيلي اللي ظهر بأن حزب الله انكسر انحمل بين عدة جبهات إعلامية، حط بين براكت كلمة إعلامية، وتسوق عبر سياسيين لبنانيين ضمن إدارة وغرفة سوداء تديرها السفارة الأمريكية، بأنه
لازم تقولوا لكل العالم بأن حزب الله خلاص باح جيم اوفر على اي هول السخفاء اللي بيطلعوا على تويتر وبيطلعوا على بعض المنصات وانت بتعرفيهم معهم ايفه وحزب الله بدنا ايفه وحزب الله انتهى وبلش يحط عداد. يعني بعد شوي للاسف صرنا حنشوف اغلب المحطات التلفزيونيه بلبنان حتحط عداد فوق تراجعي لعمليه متى ينتهي حزب الله. هذا التسويق كله اليوم ضرب بأرض المعركة. وبالتالي الصدمة ما كانت بس على الإسرائيلي. بروز حزب الله بهيدي الهيكلية بهذا الثبات وبهذه القوة مش بس صدمت الإسرائيلي ولا بس صدمت الأمريكي، حتى كانت مردود الفعل عند الداخل اللبناني اللي نحن كنا نعتبره خصم ولكن تحول من خصم إلى عدو للأسف انصدم. كرمال هيك صرنا بعد شوي حنسمع تغيرات وجهات النظر انه هو قوي ولكن ضعيف، لا هو كذا. لا. هذا التخبط اللي عم بيصير اليوم فيهم اكبر دليل بانه الصدمه كانت مدوبله. صدمه للداخل اللبناني اللي كان مراهن على اسقاط المقاومه وكشفوا كلهم عن نيابهم. وصدمه للاسرائيلي اللي كان عم يعتمد على تقارير كاذبه وما كان عارف حاله وين رايح. طيب حاليا واضح في تصاعد كثير كبير بعدد العمليات وعمليات نوعيه للمقاومه، منهم الفيديو اللي اسقطوا فيه العلم وموقع اللي بالوياضة. صحيح. يعني كان في اكثر من وبحداثة كمان في اكثر من عمليات نوعيه صارت. الاسرائيلي حاليا يعني واضح المقاومه فاتت بموضوع يعني استنزاف اسرائيل. صحيح. قدرة تحمل الاسرائيلي قديش ممكن تكون؟ يعني لانه اذا هيدا المسار مكمل بهيدا الشكل واسرائيل معندي بدها تكمل لهلا. لا اسرائيل مش معندي، اسرائيل مش معندي. في سيناريوهين اليوم. السيناريو الأول هي حكومة إسرائيل يلي عم تجر الجيش الإسرائيلي إلى هذه المعركة دون ضوابط ودون تقارير، وبالتالي كرمة لعيون شخص نتنياهو يلي اليوم أصبح على المحك بموضوع ولايته، بموضوع حكمه، بموضوع استمراره، بموضوع كل ما يحاول دون نتنياهو من قضاء من مشكلات اليوم عم يتهرب فيها بموضوع فتح معركة على لبنان ضمن سيناريو نحن كلنا بنعرفه، سياسة توسعية، سياسة الصان اللي هن أعلنوا عنها. ولكن الأغلب اليوم والأبرز هو خلينا نقرأ الانقسام بالجانب السياسي والجانب الإسرائيلي العسكري. اليوم عم نسمع أكثر من مصدر عسكري بامتناع بعض العسكر إنه يدخلوا على الحرب مع لبنان خصوصا جنوب لبنان. لذلك اليوم التقارير اللي عم تبين عم تحمل بطياتها أمرين. الأمر الأول واللي هو أكتر شيء ضاغط على الإسرائيلي بحرب الاستنزاف الطويل الأمد إذا استمرت هذه الحرب على هذا الشكل. وبالتالي برجع بذكرك إنه حزب الله اليوم استعمل تقنية، هذه وحدة من التقنيات المخفية. خليه يعرف الإسرائيلي إنه حزب الله اليوم فرجاك موضوع مسيرة، ولكن الآتي أعظم. الآتي أعظم. وبالتالي نرجع لحديثنا اليوم اللي عم يستنزف مش بس العسكر الإسرائيلي، المستوطن بشمال فلسطين يلي اليوم بلشوا يصرخوا ويقولوا انتوا عم تتركونا لحالنا نواجه حزب الله ومقاتلو حزب الله. وبالتالي اهل الجنوب بالهدى رجعوا، اما نحن مش مسترجين انه نرجع، وحتى مش مسترجين نغير هذا الواقع. اذا هذا الضغط بمسار شمال فلسطين بيبرز لك اهمية ما يحصل في جنوب لبنان من تواجد لهذه المقاومة. طيب رغم أهمية المقاومة عم تعمله يعني بمعنى يعني الكلام الإسرائيلي اللي له علاقة برفع الصوت إن كان بانتقادات لأنه نتنياهو شو وعدهم والأمور راحت بعكس هذا الاتجاه، المقاومة قادرة تحسم هيدا المعركة ولا الموضوع بيتطلب اتفاق إيراني أمريكي؟ حتى ما نكون عم نضحك على حالنا وعلى المستمعين، هيدي المعركة منا معركة محلية. هيدي المعركة تمتد من لبنان، كانت قبلها بغزة وراحت على اليمن، رجعت مشيت على سوريا ووقفت بالعراق شوي وانتقلت لحتى توصل إلى القضية اللي هي الجمهورية الإسلامية الإيرانية. كرمال هيك في وحدة ساحات برزت وقتها فتحت هذه المعركة من 7 أكتوبر إذا بتتذكر. كرمال هيك اليوم عم نقول المشهد الأساسي في جنوب لبنان يرتبط بمقاتلة هذا العدوان من قبل
مقاومة اللبنانية، لحتى ما حدا يفكر انه والله نحن مش لبنانيين اللي عم نقاوم، ولحتى لي هدول اللي بيقولوا انه حرب الاخرين على ارضنا، لا هذه حرب لبنان على ارض لبنانية. وبالتالي اللي لازم نشد عليه او نغير بمفهومه انه هي حرب لبنانية ولكن ترتبط بالاقليم، لانه لبنان منه بجزيرة الموماو. لبنان مرتبط بكل الاقليم. نعم. وبالتالي نحن مثل الاسفنجة، اي تأثر سلبي باي منطقة بالعالم يتأثر به لبنان، الله خلقنا هيك ما بعرف ليش، واي تأثر ايجابي كمان نتأثر به. اذا نحن وقعنا الجغرافي والديموغرافي والسياسي يرتبط بكل متغيرات المنطقة. فاذا هدول اللي بيطلعوا بيحكوا بموضوع يريد ان يحيد لبنان، من مين يا حبيبك تحيد لبنان؟ عن مين بدك تحيد لبنان؟ عن مين بدك تحيد لبنان؟ لبنان لا يحيد بموضوع التواجد اليوم بهذه الجغرافيا، إن كان عبر يعني إذا اليوم صار في مشكل بين سوريا وبين إسرائيل فيك تحيد لبنان؟ سؤال. هدول اللي هلا عم يحكوا إنه إحنا مع أحمد الشرع، إذا اليوم أحمد الشرع عمل مشكلة مع إسرائيل وصار في حرب على سوريا، فيك تحيد لبنان من هذه الحرب؟ لا. الواقع والديموغرافي بيحكيك إنه لا، أنت ما فيك تحيد. إذا اليوم الحرب بتخلص بلبنان بوصود وصمود المقاومة وتقنياتها، ولكن هذا لا يعني بأنه الملف اللبناني سكر. لا، اليوم في عدة احتمالات، خصوصا إذا بيجي بأكد لك اليوم أنه الهدنة اللي صارت بلبنان مين عملها؟ هذه الدولة اللي هلأ عم تناغم مع دونالد ترامب يعني، أو مع احترامي لرئيس الجمهورية، رئيس الجمهورية هو اللي طالب بالهدنة والإسرائيلي نفذ الهدنة بلبنان هي إيران. هي الورقة اللي حطتها إيران بإسلام آباد وقالت لهم للإسرائيلية والأمريكان هذه الهدنة يجب أن تشمل لبنان. وليش ما شملت كل لبنان؟ شو اللي صار بين الأمريكي والإسرائيلي حتى بقي الجنوب يعني فينا نقول تصعيدي كتير كبير بالقصف والشهداء والدمار؟ شوف، نحن على صوت الحرية وأنا جاي أحكي بحرية. تفضل. كرمالك رح أقول لك يلي صار بجنوب لبنان هو تواطؤ الدولة اللبنانية مع العدو الإسرائيلي للأسف، وهي كلمة كتير كبيرة وأنا بعرف متحمل مسؤوليتها. مش عم خون، عم بحكي بالأسلوب وعم بحكي بالواقع. اليوم لما الدولة اللبنانية تمنع ورقة قوية بيد إيران إننا نتفاوض على موضوع إنهاء الحرب بكل الأراضي اللبنانية، هذا دليل بأنه هيدي الدولة عم بتقوله للإسرائيلي الورقة القوية اللي كنت عم تتناور بها بإيران سحبت لك إياها اليوم، طمنتك خذ راحتك بجنوب. ما بتتفسر إلا هيك. طيب نكون كمان منطقيين، لما الأمريكي والإسرائيلي قرروا إنه هن بدهم يوقفوا الحرب، شو تأثير رأي السلطة اللبنانية؟ كيف بدها توقف الحرب؟ بغض النظر فرضنا صار اتفاق، هلا اذا الايراني الامريكي اخذ صار في اتفاق مع الايراني وصار في قرار بوقف الحرب، بغض النظر شو ممكن يكون الاتفاق. جاوبتي. السؤال جاوبتي على سؤالك. طيب صار اتفاق مع الايراني يعني لبنان خارج كل هذه المعادلات. يعني بمعنى اذا اسرائيل ما بدها تكمل تحججت بالسلطه اللبنانيه، يعني هي ما بدها تكمل والسلطه اللبنانيه خلتها تكمل؟ لا انتبه. يعني كرمال تكون في نقطه جوهريه اليوم. مش اسرائيل ما بدها تكمل والسلطه اللبنانيه قالت لها كمل. اليوم في مشروع عم يمشي، هذا المشروع تحت سيناريو ما يسمى اسرائيل ودوله اسرائيل الكبرى وتغيير خارطه الشرق الاوسط الى شرق اوسط جديد، صح؟ من ضمن هذا الشرق الاوسط الجديد شو؟ الاراضي الجنوبيه في لبنان ممتده الى ما 15 16 ضيعه. هيدي ال 15 16 ضيعه تحت غطاء مين اليوم عم تنقصف وعم تنجرف وعم تصير وعم كذا تحت غطاء الدولة اللبنانية. إذا هذا الملف لما راح على إيران وجت إيران قالت للأمريكان أنا من شروطي أن تتوقف هذه الحرب وهذه الإبادة بالحجر والبشر في جنوب لبنان وفي كامل الأراضي اللبنانية يجب أن يكون مستند على هذه النقاط، صح؟ شو طلع الدولة اللبنانية قالت؟ هذا الجواب اللي أسألك إياه. طلعت الجواب اللبنانية نحن لا نريد أن يتفاوض عنا أحد. يا حبيبي أنت شو بتملك تتفاوض مع الإسرائيلي؟ اليوم اجتك فرصة ذهبية بأن إيران التي تمتلك عدة أوراق قوية خففت عليك الضغط. أنا هون بوصلك لموضوع التواطؤ مع الدولة الإسرائيلية من تحت الطاولة وفوق الطاولة، إذا كانوا منتبهين ولا مش منتبهين. اليوم لما أنا كون أبضاي ومعي أوراق قوة ألجم فيها العدو الإسرائيلي تحت شروط وبنود المفاوضات مع الولايات المتحدة الأمريكية، وتيجي كدولتك تقول لي لا أنا ما بسمح لك كإيراني تتفاوض عني، خي ماشي الحال. أنا بمشي مع الدولة اللبنانية، أنا ما بسمح لحدا يتفاوض عننا، ولكن لما تكون دولة لبنانية عندها أوراق قوة. طيب. ولكن لما هذه الدولة يا عزيزتي تيجي ببيانها الوزاري وببياناتها بالبيان رقم 5 ورقم 7 تشطب المقاومة من المعادلة الوطنية وتحولها إلى موضوع مقاومة خارجة عن القانون، مزبوط؟ طيب
انت بشو عم تتفاوض؟ طيب السؤال هيدي بالبداية لما كنا عم نحكي انه اعتبر البعض انه المقاومة ضعفت، فكان القرار قبل ما ترجع تبين قدرات المقاومة. طيب. حاليا قبل ما تخلص الحرب، في سؤال قبل ما ارجع لك لهون، اثبتت ايران والمقاومة انه رقم صعب بالمنطقة؟ اثبتت. اوكي. طيب بعد ما بينوا انه رقم صعب بالمنطقه وصعب حدا يتجاوزهم، ونوعا ما التفوق اللي يعتبر حاله الاسرائيلي خلالها 3 سنين بعد حرب 2024 وبعد غزه نشوة الانتصار اللي كان عايشه، هلا المفروض انها تكون تراجعت. انتهى. اوكي انتهى. حاليا على شو عم تراهن الدوله اللبنانيه، باعتبار انه مفروض بمنطق طبيعي كيف البلد يدار بالتوازنات الخارجية اللي تنعكس على التوازنات الداخلية؟ لا بالسيادة اللبنانية. نعم. طيب حاليا السلطة اللبنانية عشو مراهنة بعد ما كل شيء اشتغلت عليه خلال فترة حكمها بناء على أن المقاومة ضعفت وبينت ما ضعفت وبينت إيران رقم صعب بالمنطقة، رايحة باتجاه مكملة فيه للآخر، أم هيدي بفترة الامريكي دافشون عليها لنحكي الامور بصراحه لحد ما يصير في اتفاق يشمل المنطقه، وساعتها كل حدا بيقعد محله بالبلد، يعني كل واحد بياخذ موقعه بالبلد. هيدي كل حدا بيقعد محله بالبلد ما بقى في منه. كيف يعني؟ رح خبرك هلا. انا في نقاط كثير رح جاوبك عنها. النقطه الاولى انه كانك عم تقولي لي لما تكون مقاومه قويه انا بستثمر فيها، لما احس انه المقاومه ضعيفه بتخلى عنها. هيك المقاومه نوعا ما القوي ما صندوق بطاطا. المقاومه اذا كان منيح بيجي بيشتريه، واذا ما كان منيح ببعد عنه. لا، المقاومه مقاومه. وبالتالي انا برجع بقول لك هيدا المبدئي، هيك بفكر المبدئي. طيب نحن لكان هيدا المبدئي معناته الدوله مش مبدئيه. هاي اول نقطه. لا الدوله ما في مصلحه على حساب الوطن. اي انسان او مشاريع، كل حدا عنده مشروع. اي مشروع، يعني شو مشروع الدوله؟ اوكي بيمشي معك مشروع، لكن انا من هيدا الناحيه بدي انه مشروع الدوله اللبنانيه هو مشروع ضد اهل الجنوب، ضد الجنوب. انا من حقي اقول هيك، انا من اهل الجنوب، انا بيتي بجنوب، انا عائلتي بجنوب، انا ارضي بجنوب. انا لما شفت تخلي عن هيدي الدوله والسلطه وراحت هرول مع نتنياهو تحط ايدها بايده، على حساب مين؟ ما تواخذيني، على حساب مين؟ على حسابي انا، على حساب ارضي وكرامتي وشعبي واهلي وشبابي وكل هول الناس اللي تهجروا. لا، لكن انت انسان عندك مشكله. طيب عشو مراهن الدوله؟ كرمال هيك انا بقول لك. نعم، عشو مراهن؟ اول شيء هذه الدوله مش مراهنه على شيء، لانه فاقد الشيء لا يعطيه. راح وصلك للنتيجه معينه. تفضل. هيدي الحكومه للاسف اما رهينه واما مسجونه من اداره امريكيه هي استجلبتها وصارت واضحه. هيدي الحكومة هي حكومة متأمركة، حتى ما يقولوا متصاهنة. صعبة متصاهنة، في كتير ناس بتغص لما تقولي متصاهنة، فهن بيحبوا الأمريكان. متأمركة، ما بينبسطوا هن. فهذه الحكومة هي حكومة متأمركة من راسها لآخر حاجب فيها لهذه الحكومة للأسف. وبالتالي القرارات اللي عم تصدر عن هذه الحكومة هي قرارات بورقة أجنبية ترجمت بلغة عربية على لسان حال لبناني. فسرك اياها اكتر. يعني بتيجي السفاره الامريكيه بتقول له تفضل 1 2 3 نفذ، وممنوع تعترض، وبالتالي هو عم نفذ ما بتعترض. كل سياسه هذه الحكومه اللي اجت فيها برئاسه نواف سلام اللي طلع بالباراشوت فجاه، نحن كنا عم نقول جاي مئاتي، ثاني يوم الصبح الساعه 4 اجى نواف، ومن وين اجى ما بعرف، نزلوه بالباراشوت الامريكان لمخطط معين. وبالتالي كان فيها بعض الايادي الاسرائيليه عبر الامارات، وانا بعرف شو عم بحكي. الامارات لعبت لعبه كتير مهمه بالبلد، وبالتالي اللي ضرب وجود المملكة العربية السعودية. وبالتالي هذا اللي صار استدعى انه اليوم صار في استقالة لسفير السعودية في لبنان لعدد من الاخفاقات اللي حصلت بهيدي الحكومة وتواجد هذه الحكومة، كلنا بنعرف. وبالتالي هيدي الحكومة من ولادتها كانت محاطة امريكيا من تحت الطاولة، متصهنة بقرارات، حتى ما نقول متصهنة بقرارات تناسب الكلام الإسرائيلي. طيب ليش هلأ السعودية بتعتبر الحكومة ورئيس الحكومة خط أحمر؟ كلام فاضي هذا، ما في حدا خط أحمر. أنا بعطيك سكوب من عندي من هون. زيارة بن سلمان بن فرحان إلى بيروت، وزيارة مستشار دولة الرئيس نبيه بري للسعودية، كان في ورقة كتير مهمة عم تتلوح بالأفق بأن رئيس الجمهورية سيضرب الطائف. بتقولي لي كيف؟ بقول لك طبعا. ليه؟ لأنه أنت لما تروح تهرول للتطبيع مع عدو إسرائيلي،
انت عم بتنط على الطائف في لبنان. مزبوط ولا لا؟ انت عم بتنط على ورقة الطائف بلبنان، وبالتالي بطل إلي قيمة. بالتالي انت عم تلغي دور السعودية، ونحن بنعرف انه الطائف هو جزء من الدستور اللبناني صار. بالتالي انت اول شيء عم تلغي دور السعودية. ثانيا كنا دائما نقول اذا في حال في تطبيع مع العالم، لبنان اخر ما يطبع. اكتشفنا على عهد جوزيف عون لبنان اول ما يطبع. انت نطيت على السعودية وسبقتها بكتير. بس وبالتالي هذا لا يناسب نعم. المملكة العربية السعودية. طيب. لأنه المملكة العربية السعودية حتى شرط للتطبيع حل الدولتين. انت يا جوزيف عون شو عملت؟ طيب صار يعني هلا حدود التعامل اللبناني، بما انه السعودية منا ضد التفاوض المباشر، صار لحدود التفاوض المباشر من دون اتفاق. طبعا بدون اتفاق. طب هلا شو عم بصير؟ يعني اذا ليش انت شايفي هلا هذا اللي عم تشوفيها تفاوض انت يعني؟ لا اكيد. هذا شو؟ لحظه بغض النظر عم بحكي سمتها شو عم تفكر. طيب. عم بقول انا شو عم شوف 100% بمطرح معين. كل واحد يعني بمعنى البلد منه مسكر على بعض، ومعروف التوازنات ومعروف الحل من وين رح يجي. بس بوضح لك شغله بس لو الوضع سمحت. الحالي معروف التوازن، مش توازنات، معروف التوجهات. في فرق كتير كبير بين عفوا التوازنات. بمعنى لحظه التوجه، بس عم بحكي التوازنات بالبلد، بمعنى قد ما توصل الامور يصير في خلل بالتوازن في مطارح في ضابط بعض إيقاع. الافراد. ايوه هلا قصدي عنه التوازنات، وهلا التوازنات رح ترجع يمكن مثل قبل واكثر. على حساب مين؟ ما هون اللي بتوصل لك اياها اليوم. اذا انتصرت ايران والمقاومه، هذه التوازنات قصت على حساب هذه الحكومه ورئيس الجمهوريه. علنا بقول لك اياها. إذا انتصر حزب الله والمقاومة وإيران، هذه التوازنات ستأتي على حساب هذه الحكومة وهذا الرئيس الجمهوري. فكر من هيك كنا نقول انتهى عهدك. تصبح على خير. طيب قبل ما نوصل لهون، بالوضع الحالي إذا إجا رفض من المملكة العربية السعودية إنه بموضوع حدود التعامل الحالي أو تفاوض، هو بس تفاوض مباشر من دون اتفاق، حاليا فرملت اندفاعاتها السلطة اللبنانية، حدا تراجع، في شيء تغير ولا بعدها الأمور مكملة؟ وشو وضعية العسكر؟ يعني حنروح نحن بعد شوي ممكن يصير في اتفاق امني مع اسرائيل، يعني لوين الامور؟ لانه تسمم يعني تم تسميه العسكر اللي رايحه على المفاوضات. صح. ما هذا اللي بوصلك له انا. هذه النتيجه اللي عم نحكي فيها كلها خلاصتها انه بهذه الحكومه تاخذ لبنان الى الهاويه، تاخذ لبنان الى الملف الامريكي للتواطؤ على الشعب اللبناني بدون حسابات. وهذا مش اتهام، وهذا نحن ما عندنا مشكله مع رئيس الجمهوريه. هذا رئيس جمهورية كل لبنان. نحن ما عندنا مشكلة مع هذه الحكومة. نحن المشكلة الأساسية إنك أنت ماخذ ملف كبير بهذا الحجم مش عارف شو توابعه. هذه المشكلة. كرمال هيك لما طبعا ولا في مشروع مش عارف شو توابعه. مش قصة في مشروع، المشروع لن يمر طالما هناك مقاومة. ما بيمشي. لو كل العالم اجت لحتى تنفذ هذا المشروع ما بيمشي. في إرادة، في شعب، في مقاومة. الإمام السيد موسى الصدر بيقول: قاتلوا إسرائيل بأظافركم وأسنانكم حتى إن كان السلاح وضيعة. فهذا هو المبدأ اللي نحن نحكي فيه. مستحيل يمر هذا المشروع. ولكن لما تيجي تحكي لي أنت عن موضوع إنه هل هي الدولة ماشية بالمسار ولا تغيرت؟ لا، أنا شايف لك مش بس ماشية، هي متطورة اليوم بالمسار. نحن انتقلنا من المسار السياسي للمسار الأمني. يعني بكرة مثل ما حضرتك عم تحكي بموضوع إنه الإسرائيلي بده ينجبر اللبناني إنه يجيب وفد عسكري يقعد مع الوفد الإسرائيلي ويصير في غرفة أمنية مشتركة بين إسرائيل وبين لبنان، بين الجيش اللبناني. بقولها ولا بتطلع تقيلة؟ ذكروني بجيش لحد. بدك تحول جيش لبناني لجيش لحد؟ بس موقف الجيش مش واضح بهذا الموضوع. وهل موقف الجيش عنده قرار بأنه ياخد قرار عكس الحكومة؟ قائد الجيش بالبداية تعارض معه. وشو صار معه قائد الجيش؟ وهزوا له العصاية الأمريكان وقالوا له انتبه على حالك. بس ما غير موقفه. ولا غير موقفه، لكن القرار مش عنده. بس ما هو بده ينفذ. يعني هو بده ينفذ القرارات السياسية. ساعتها في مشكلة بالبلد. ما هذا اللي عم وصلك له. انت عارف لون رايح؟ انا لما بدي اجي اعمل لجنة امنية بين الجيش الاسرائيلي العدو وراح يضل عدو، وبين الجيش اللبناني الوطني وراح يضل وطني، شو معناتها؟ معناتها عمل لنا نموذج رام الله. معناتها الجيش الاسرائيلي او الدولة والحكومة الاسرائيلية بين براكت بدها تنفذ قرارات عكس او ضد لبنان والجنوب. عبر مين؟ مش عبر الجيش اللبناني؟ ليش ما عم بتصير؟
بحكيها بكل صراحة. اللي ما عم بتصير هاي الانذارات والاخلاءات اللي عم بتصير اليوم، وعم يجي الجيش اللبناني بما يسمى ميكانيزم يفوت على القرى بطلب من مين؟ بطلب من دولتك ولا بطلب من الحكومة الإسرائيلية والجيش الدفاع الإسرائيلي؟ مزبوط ولا لا؟ إذا إحنا بعدنا ما عملنا هذا المسار وعم بيحركونا مثل الديمة وعم بيحركوا هذه الدولة، فاليوم هذا المسار اللي عم تحكي فيه الأمني بين الجيش الإسرائيلي والجيش اللبناني لوين بيوصلك؟ شو نتائجه؟ نتائجه اثنين: إما أن يخضع الجيش اللبناني كاملا إلى إدارة وسلطة سياسية متأمركة إسرائيلية ويعطيك العافية تخبزي بالافراح راح البلد، يا اما بيصير في انقسام بالجيش لانه في معارضين واصوات ما راح ترضى ان تكون عم تاخذ اوامر من اسرائيل وبالتالي كمان انقسم البلد. الخيار مطروح لما بده يصير في انقسام، رحنا لحرب اهليه بالبلد، هيدا الخيار ممكن نوصل له بلبنان ولا ليك شوف لنكون واقعيين ومنطقيين؟ حرب اهليه ما في يسمع الكل. حرب اهليه بدها شخصين يعملها، حرب بدها اثنين يعملوها. حزب الله قوي، والقوي اليوم لا يريد حرب أهلية. لو شو ما عملته ما راح يصير في حرب أهلية، ولكن المشكلة مع السلطة. المشكلة مع السلطة نقلبها منغيرها في كتير طرق نغيرها بالشارع، بس كل هيدا مأجل لبعد الحرب. طبعا لبعد الحرب. كرمالك عم قلك برجع للمبدأ، إذا انتصر حزب الله وإيران تغير المشهد السياسي بالبلد على حساب مين؟ طيب حاليا اذا ايران وحزب الله بين انه عندهم حضور بعد ورقم صعب بالمنطقه، ما فينا نحسم قبل ما يتم الاتفاق، ما بعرف ايمتى، بس ما فينا نقول هلا انه في تقدم صار او نصر صار او جوله انتصروا فيها، ولا بعد بكير لنحكم؟ شوفي سمعت السيد الشهيد الأسمى سيد حسن نصر الله قال جملة ببداية هذه الحرب مع إسرائيل ب7 أكتوبر: إن هذه الحرب هي ليست حرب تحرير إنما حرب نقاط. مظبوط ولا لا؟ نحن بعدنا بحرب النقاط، نحن بعد ما وصلنا لحرب التحرير، وبالتالي حرب التحرير قائمة وموجودة وعم يشتغلوا عليها الشباب. عفوا بس في نقطة، الإيراني حاطط عنوان لنهاية هالحرب إنه تكون انهاء بهيدا، يعني مش كل سنة وسنتين يصير في حرب، انهاء لفترة طويلة. هيدا العنوان اللي حطه الإيراني لهيدا الحرب. حاليا ممكن يتنفذ أم لا حنروح لفترات حرب طويلة متقطعة ما في استقرار؟ أنا رح أخبرك. نعم. الإيراني اليوم أمله الوحيد أنه يعمل اتفاقية مبرمة بالسياسة تقتضي إلى إنهاء الحرب، انهاء حرب كامل الحرب على كل الجبهات ومن فيها لبنان، وبالتالي ضمن ضمانات معينة واللي هي تكون حرب متوقفة وطويلة الأمد، صح؟ ولكن في عنا 2 نموذجين اليوم ما بينفذوا يعني الحلم الإيراني. أولا تعنت ترامب. نحن عم نشوف اليوم ترامب كل يوم بده شغلة. اليوم بتصريح بقول أنا بدي أخذ كل اليورانيوم وأنا بفكر إذا بدمره. إجا القرار من الجمهورية الإسلامية عبر السيد القائد أنه ما تحلم تأخذ يورانيوم، وبالتالي إحنا ما مسلمك إياه. طب نحن إذا ببند من هذه البنود مش متفقين عليها فلوين رايحين؟ البند الأهم والتاني هو عمليا إسرائيل ونتنياهو. وضعية نتنياهو اليوم بتحتم بأنه الحرب مستمرة، لأنه هذا الرجل يعتاش على الدم. هذا دراكولا الموجود بالشرق الأوسط وجوده في السياسة محاط بحروب متنقلة. كرمال هيك لما نحكي ونقول انه هذه الحرب او مفهوم الحرب اليوم اختلف عن المفهوم السابق. نحن اليوم انتقلنا الى حرب متقطعة فيها هدن وبترجع الحرب، حرب قصيرة ممتدة الى اكثر من مطرح، وحرب متنقلة. يعني اليوم بتكون بايران، بكرة بتصير باليمن، بعدين بتصير بباكستان، بعدين بالهند، بعدين وشفنا كيف هذه الحروب المتقطعة مستحيل انك انت تلجميها طيب بما انه هالحرب عندها تداعيات وارتدادات عالمية وبتأثر على الاقتصاد العالمي، صحيح، كيف ممكن تستمر لفترة طويلة؟ اللي عم بيصير اليوم ليك خبرك، الناس كلها عم تسأل انه شو عم بيصير اليوم وليش الحرب هيدي؟ ليه ترامب عمل حرب على ايران؟ وليه ايران اليوم متمسكه بهذا الموضوع؟ وليه ظهرت عمليا ما يسمى تسكير مضيق باب هرمز؟ هذه كلها اسئله بجاوب عليها بجواب واحد: هذه الحرب هي حرب اقتصاديه انتقلت الى حرب معابر وممرات ومضائق. يعني بما معناه اذا بنرجع للارشيف لورا، منذ تولي دونالد ترامب رئاسته، مش الاولى الثانيه، شو كان خطابه؟
انه انا جاي لحتى ارجع اعيد التنقيب. ورجعوا للتاريخ، رجعوا للارشيف، هو حكى قال بده يعيد التنقيب، بده يرجع يظهر بدول العربية، بده ياخذ النفط. طب هيدي كلها ما بدها سياسة توزيع. انت اذا عندك منتج وبروديو يعني برودكت ما بدك توزعيه، ما بدك ممر لإله. فكرمال هيك الحرب اليوم هي حرب بضائق وممرات. كرمال هيك اليوم لما طلعت الجمهورية الإسلامية الإيرانية وحطت على هذه الحرب عبء كبير على دونالد ترامب بتسكير هرمز. واليوم التلويح الأكبر هو تسكير باب المندب. إذن كرمال هيك اللي عم نحكي فيه هذه الحرب عم تخلق شيء اسمه متغير إقليمي. في متغير إقليمي انتهى عهده، اليوم في تجدد، في شيء منظومة جديدة عم تركب. هذه المنظومة الجديدة ما بتخلص بيوم لو يومين ولا بجولة وجولتين. كرمال هيك عم لكم حرب طويلة ما حدا يفكر. بس نحن عم نحكي عن حرب إلى 3 سنين. أوكرانيا قد صار لها؟ أوكرانيا روسيا قد صار لها؟ هلا بدها تصير الحرب. بس عم بسألك أوكرانيا روسيا قد صار لها؟ الحرب الحقيقية حتصير يمكن أكتر. شو بعرفك أنت؟ بس بمطرح معين نحن عم نحكي بمطرح هلا العالم تقلق يعني. لا مش عم تقلق، عم خبرك الحقائق. بمطرح معين في حدا معه عصاية سحرية لا مش عصاية سحرية. طيب كيف بتنهيها؟ بس أمريكا بتقدر تبقى بحرب بالشرق الأوسط مفتوحة هالقد؟ وين الكلام اللي كان ينحكى إنه في مهلة محددة، في اختبارات تانية، يعني منا إسرائيل لتكون تفتح حرب صار لها من 2023 لهلا. وضع أمريكا وإيران وضع مختلف. عندك دول الخليج بدأ، عندك دول أوروبا بدأ، يعني بعد شوي حتحول لحرب عالمية تكون مفتوحة هالقد وما في. خبرك شيء؟ نعم. ما هو نحن بحرب عالمية تمهيدية. نحن اليوم اللي عم نعيشه هي حرب تمهيدية للعالمية. يعني بمعنى اليوم بخبرك شغلة، في نقطتين، في 2 متصارعين بالمنطقة. في المصارع الأمريكي خلينا نسميهم هيك، والمصارع الإيراني، مش هيك؟ أي حدا بيتنازل لأي مصارع تخبز المفرح صار برا. كرمال هيك المشكلة كبير. اليوم إذا ترامب بده يتنازل لإيران بعد هذه الحرب، ظهرت إيران بأنها دولة إقليمية ذات نفوذ، مزبوط ولا لا؟ وهذه الحرب أثبتت بأن الجمهورية اليوم عندها مكانة. بس لتثبت أكثر ما لازم تخرج باتفاق لصالحها. هذا اللي بدك إياه، بدي وصلك لنتيجة. بدي وصلك لنتيجة. وبالتالي انعكاس هذا الاتفاق على دونالد ترامب إنه أنت اللي كنت عايش فوق بالعرش، أنا إلهكم البشري، هذا ترامب، اليوم نزلت عن الشجرة، اليوم غيبت من المشهد العربي، خرجت حالك من القواعد العسكرية العربية بسبب إيران، وبالتالي بطل لك شيء بالشرق الأوسط. طيب أنا ما عم بحكي عن موضوع موجودية الجمهوري الأمريكي بالشرق الأوسط، عم بحكي عن موضوع شكل أمريكا مش قدام إيران، قدام الصين. قدام الصين. وهيدا برجع بأكد لك لإله زيارة دونالد ترامب للصين. شوف الربط كيف كانت. انت ملاحظت انه تغير المشهد الصيني تجاه الولايات المتحدة الامريكية، وحس حاله الصيني بانه المارد الحديدي يلي ما بيعطي اعتبار للولايات المتحدة الامريكية. بتعرفي ليش؟ لانه الصين لما شاف المشهد بانه هذه العظمة للولايات المتحدة الامريكية ما قدرت تخلص مع ايران، لكن انا الصين. طيب الدور الصيني هيدا بأكد بس لوصل لك للعالم تسمع وتفهم، هذا بأكد انه الحرب طويلة يا جماعة، هي منا حرب يوم يومين. نعم. طيب هلا بدي احكي بقديش كل طرف قادر يتحمل وتفاصيل ليه حتكون الحرب طويله. عكس ما كان، لانه في وجهتين نظر. الصين حاليا دخلت على خط الوساطه بطريقه علنيه، قبل كانت بطريقه غير. لا ما دخلت على خط الوساطه ابدا. كيف ما دخلت على خط الوساطه؟ هيك في معطيات بتقول هي خلف باكستان بهذا الموضوع. هي خلف باكستان لصالح الجمهوريه الاسلاميه الايرانيه. كرمال هيك بس باكستان اخذ دور وساطه بغض النظر. انا معك. نعم أنا معك 100%. ولكن زيارة ترامب على الصين كان عمليا للضغط على الصين لموضوع كسر الجمهورية الإسلامية الإيرانية بعدة نقاط معينة للتراجع. شو كان الجواب الإيراني الصيني؟ هذه اللعبة مش عندي. بس ما عندها دور بالحل. لا ما عندها دور بالحل. الحل مش صيني. لا إذا بتكون هي خلف باكستان بهذا الموضوع، كيف ما بده يكون عندها دور بالحل؟ شو الحل؟ الحل بأن يرضى ويرضخ ترامب للشروط الإيرانية المحقة. طيب ما عم بحكي كرمال هاجم ترامب أو كرمال أنا مع إيران، لا، في 5 نقاط. طيب لنفصل. في 5 نقاط. تفضل. في 5 نقاط موجودة على طاولة الجمهورية الإسلامية الإيرانية، لا تراجع عنها، لا تراجع.
اليورانيوم وحقية امتلاك الجمهورية الإسلامية الإيرانية النووي السلمي بين براكت سلمي، وفي ضمانات أعطتها للولايات المتحدة الأمريكية عبر عدة وساطة، ومنها الوساطة الروسية ومنها الوساطة الباكستانية. إذا ترامب ما بده يقتنع يصطفل. ثانيا موضوع التسلح بموضوع الباليستي، موضوع المسيرات، يحق للجمهورية الإسلامية الإيرانية من بعد الهجمة اللي صارت عليها من قبل الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل أن تحصن نفسها، صح ولا لا؟ هذه نقطة ممنوع التراجع عنها. ثالثا والأهم، حلفاء الجمهورية الإسلامية الإيرانية لا يمكن لأحد أن يتدخل بهذا الشأن لأنه شغل داخلي، وبالتالي مثل ما إسرائيل عندها حليف كمان الولايات المتحدة الأمريكية عندها حليف، كمان الجمهورية الإسلامية الإيرانية عندها حليف. فهذه نقطة جوهرية لا يمكن أن تتغير. رابعا والأهم، موضوع الشأن الداخلي الإيراني. لا يمكن لأحد أن يطالب لا بإقالة فلان ولا بتسقيط نظام فلان، وبالتالي هذه النقاط موجودة على طاولة الأمن القومي الإيراني لا يمكن المساس به. إذا أنت يا دونالد ترامب جيت طبقت هون. وخامسا والأغلب المتجدد، عملية شو؟ مضيق هرمز، بأنه يحق للجمهورية الإسلامية الإيرانية أن تدير مضيق هرمز ضمن رسوم معينة تفرض على المارة. طيب. هيدول الخمسة الإيراني عم يجي يقول لك أنا ما راح غير فيهم، وبالتالي كيف تتغير؟ كيف بس عادة الاتفاقات بيكون في تنازل من طب كيف بده يتنازل؟ يعني طيب السؤال شو بده يتنازل؟ السؤال تفضل. السؤال الوقت لصالح إيران؟ طبعا لصالح إيران. لأقول لك ليش لصالح إيران؟ ليش؟ لأنه 45 سنة من الحصار على الجمهورية الإسلامية الإيرانية، هذا الشعب اعتاد على الحصار. هذا الشعب الإيراني اعتاد على الحصار. شو عم بيصير بالشارع الأمريكاني؟ فيك عندك أصحاب بأمريكا فيك تدقي لهم. هذا الشعب الأمريكي لن يتحمل أعباء هذه الحرب، لن يتحمل، وبالتالي أكثر من 12 مليون نسمة. إذا لن يتحمل أعباء هذه الحرب يعني معناتها رايحين نحن المفروض يكون في حل أسرع من المفروض يكون. برجع بقول لك الحل مش بإيد ترامب. طيب سؤال، مش بإيد دونالد ترامب. صار في تسريبات من يومين العربية وبعض كمان الصحف الإسرائيلية إنه وكأنه الاتفاق صار مبرم، وبعد شوي حيوقعوا، يعني على طريقة رابح. نعم. بعد شوي بس حيوقعوا. قام الإيراني ما جاوب. صحيح. بس الباكستاني قال في أجواء إيجابية. من شأن الباكستاني أصلا ومن واجب الباكستاني أن يشيع أخبار إيجابية كونه وسيط. طيب شو بده يطلع لك؟ القنوات الثانية ليش عم تشاهد الأخبار أي الإيجابية؟ العربية نزل الخبر على العربية وعلى بعض القنوات. هدول الجماعة بيطلعوا منسوب المؤشر العالي لترامب حسب تغريدته بيطلعوا بينزلوا. هلا مش عم بحكي أنا وياك، أنا بتحداك هلا فوتي بعد 5 دقايق على التليفون بتلاقي ترامب منزل تغريدة تضرب كل هذه المقومات. ما في. طيب يعني مسار أنا لما بدي وصلك لنتيجة بس أنا لما بدي إجي أقول إنه هذا المسار بلش ينتهي وبلش للنهاية، صح؟ طب تفضل قل لي كيف؟ شو هذا ما بدأ؟ طيب نحن هلا بأي مرحلة بالمفاوضات؟ نحن بمرحلة تمهيدية فقط لا غير، بعدنا بنقطة الصفر. منيح؟ لحتى ما خوف الناس أكتر، نحن ما أنجزنا شيء من هذه المفاوضات كإيران، لأنه عم نرجع لنقطة الصفر. خبرك أكتر من هيك، كم مرة الإيراني بعت ورقة معدلة للأمريكي ويجي الأمريكي يقول دونالد ترامب مرفوضة؟ كم مرة؟ نعم. طب شو بده الأمريكاني؟ طيب سؤال، أنا بقول لك شو بده. الأمريكاني بده استسلام كلي للجمهورية الإسلامية الإيرانية، وأنيات بيطلع ترامب يقول أنا أعلنت انتصاري على الجمهورية والجمهورية انكسرت. طب أنا إذا بدي أعمل أنا وياك مفاوضات سلمية، مفاوضات بتبعدنا من شبح الحروب، بطلع بنفس الوقت بقول لك انت انهرتي، انت ما عندك جيش، انت انكسرتي، انا سيطرت عليك. هدول انا الزلمه بده يسلم يعني بهزيمه علنيه، ما طبيعي يكون بده يطلع يحكي هيدا الكلام، والايراني ما راح يقبل. كرمال هيك انا برجع باكد لك، بختصر لك المشهد بكلمتين. بدايه الحرب على الجمهوريه الاسلاميه الايرانيه طلعت وزاره الخارجيه الايرانيه بقول بعده لهلا ماشي وسير المفعول، أنتم بدأتم نحن ننهي. بس هالقد، هذا هو الجواب. أنتم بلشتوا الحرب، نحن بنعرف كيف ننهيها. فإذا لما نحن نعرف كيف ننهيها يجب أن تطبق شروط إيران بكل حذافيرها. ورح أقول لك كمان، ما بعرف إذا سمعتوه على الإعلام، لمن يدعي بأن حزب الله انتهى وبأن حزب الله أصبح اليوم خارج اللعبة الميدانية والسياسية، وبأن إيران ستتخلى عن حزب، لأنه في ناس عم بتقول من ضمن هيدي الورقة اللي اتفقوا عليها واللي سربتها العربية بأنه إيران قالت للولايات المتحدة الأمريكية ستتخلى عن حزب الله. أنا رح أقول له إياها، هيدي بأحلامكم،
حزب الله وإيران جسم واحد، جسم واحد، نحن أكثر من حلفاء. في رسالة وصلت لحزب الله من سماحة السيد القائد حفظه الله يؤكد على دور حزب الله في المنطقة وعلى احتضان الجمهورية الإسلامية الإيرانية، مش بس لحزب الله، لكل بيئة حزب الله ولكل لبنان إذا بدأ الدولة اللبنانية. وأكثر من هيك عم بيقول لهم عن موضوع الأموال وعن موضوع المساعدات المادية والمالية، فبعد الحرب هذه المساعدات راح تكون أضعاف مما كان عليه طيب بالسابق. بما انه هذا جواب. طيب بما انه لبنان او حزب الله تحديدا هو اولويه عند الجمهوريه الاسلاميه، طبعا اذا المفاوضات راح بهذا الاتجاه، لبنان بيحمل كل هالوقت بالظل الواقع الحالي بغض يعني اذا بدي اقول موضوع النزوح واكثر موضوع المسار اللي اخذته السلطه اللبنانيه، لبنان وين بده يصير اذا الامور بتاخذ هالقد وقت؟ متاخد بعين الاعتبار واقع لبنان، يعني وين ممكن توصل المفاوضات، وين ممكن توصل الامور بلبنان، والواقع المقاومه يعني بالنهايه في عندها بيئه، عندها ضغط عسكري على الجبهه، في صحيح. ضغط اجتماعي، في مدارس بالبلد، يعني في امتحانات، ناس عم تتعلم، ناس ما عم تتعلم، وكانه يعني في جو صعب اذا طال بيعمل ازمه، وبوقت انه في سلطه اخذ مسار تفاوض مباشر مع اسرائيل. انت عم تشوف المشهد من الناحيه اللبنانيه كرمالك لقيته صعب كتير. انت عم تلاقي المشهد، لا انا عم اقول لك كلبنان كاولويه عند ايران مزبوط. انت عم تشوف انه المشهد من منظور لبناني، ولكن هذا الموضوع كمان فيك تشوفيه من منظور اسرائيلي. ما الاسرائيلي كمان لا يتحمل هذه الاعباء، وبالتالي عنده مدارس وعنده مصالح مسكره وصراخه مبين، وبالتالي لما نحكي عن اولويه بس مش رايح مسار سلام ونص مستوطنين، ومش انا عم بحكي عن النقطه الاساسيه انه في مسار للسلطه اللبنانيه هو اللي بيقلق جو البلد بغض النظر عن الواقع. عم اقول لك انا هذه السلطه اللبنانيه لن تنجز، هيدا كله ضحك عدقون. بس ما عم تنعطى وقت، ما عم تنعطى وقت اذا طالت موعد المفاوضات، ما عم تنعطى وقت اكثر. مين عم يعطي وقت؟ بما انه ما في اتفاق بين ايران وامريكا 100%. كيف بده ينعطى وقت؟ اذا اسرائيل ما هذه السلطه عم تسعى سعيها، هذه السلطه عم تسعى سعيها كانت لفصل المسارات يا عزيزتي، مزبوط ولا لا؟ يعني مسار لبنان يختلف عن مسار الجمهوريه الاسلاميه الايرانيه. كل ما يمكن ان يقال اليوم بانه الحرب تتوقف بورقه ايران الضاغطه، هاي اكثر من هيك ما بنقدر ننجز. هذا اللي عم يحكي فيه الايراني. اما بموضوع انه نحن بنقدر والسلطه اللبنانيه رايحه للسلام او حتى رايحه لموضوع انه تخلص الحرب، ما نحن برجع بقول لك دوله الرئيس نبيه بري قال له كلمه لرئيس جمهوريه وقال له كلمه للرئيس الحكومه، اذا بجعبتك ورقه قويه لتوقف الحرب روح بكره، روح هلا على واشنطن، هلا روح. ولكن الرئيس بري بيعرف انت رايح ما عندك شيء. برجع بقول لك الخلاف مع هذه السلطه مش لانه نحن ما بدنا اياها تروح تعمل مفاوضات، لا مش هذا الموضوع. انت عارفين لوين رايح، انت رايح ما في بايدك قلم بالوقت عم بتحارب او حتى عم بتحاور حدا معه سيف. طب شو شروطك؟ انا بدي اسال رئيس جمهوريه ما شيء، يعني انا مواطن لبناني عم بسال رئيس جمهوريتي، انت يا رئيس جمهوريه اذا طلعت وقفت بوجه نتنياهو وقلت له نتنياهو انا بدي اطلب منك اليوم تنسحب من الاراضي اللبنانيه، ايه كيف؟ بقول لك نتنياهو كيف بدك تطلب منه؟ بتقول له بالدبلوماسيه، بقول لك كلمه كبيره مش هقول على الهواء. طيب مظبوط ولا لا؟ طيب مش بالدبلوماسيه يا فخامه الرئيس. نعم طيب مش بالدبلوماسيه. اما لما تروح معلش خليه يكفي، اما لما تروح يا فخامه الرئيس توقف بوجه نتنياهو بتقول له انا امتلك قوة في جنوب لبنان تسطر البطولات وتقلق الجيش الإسرائيلي، وبالتالي هناك استنزاف لجيشك وآلياتك يا أيها النتنياهو، وبالتالي نحن بهيدي الورقة القوية الجامعة مع الجيش اللبناني ومع احتضان الشعب الكلي لإلك يا فخامة الرئيس بتقدر تواجه نتنياهو وتقول له ايه فل من الأرض اللبنانية وإلا بتقدر. ولكن انت اليوم شعبك مقسوم، نص معك ونص ضدك، جيشك مش عارف الله وين حاطه، مش عارف. الجيش اليوم العسكري انا بعتذر معلش عم نحكي عن الجيش اللبناني بعدنا. الجيش اللبناني اللي عم يطلع على الجنوب بياخد قرار سياسي بانسحاب الجيش اللبناني بوجه العدو الاسرائيلي، هذا مذله للجيش اللبناني. انت هذا الجندي كرامته وين؟ كرامته وين؟
عم تحكي عن موضوع الجيش اللبناني انه هو بيحمل الحدود وهو اللي بيبسط السلطه على كامل الاراضي اللبنانيه. كيف يا فخامه الرئيس؟ وانت بتعرف انه اي سلاح بده يمتلكه الجيش اللبناني يجب ان يراقب من قبل الولايات المتحده الامريكيه وان لا يشكل ضرر على العدو الاسرائيلي. كرمال هيك عم نحكي اليوم انت يا فخامه الرئيس باي قوه رايح؟ انت طالع تقعد مع نتنياهو شو بدك تقول له؟ ما هو المشكل فانا خايف من شغله. عفوا المشكل هي بالمبدا انه بغض النظر عنده ورق قوه ولا لا، المشكل بالتفاوض المباشر. اتخاذ هيك خطوه طبيعي ما يحمل المقاومه معه ليروح لهيك خطوه. لا لو لحظة. حامل المقاومه ما حيروح باتجاه لا مباشر، حتبقى التفاوض غير مباشر. لحظة. هي المشكل بهذا الموضوع. لا مش هذا المشكل بهذا الموضوع. نعم. ابدا مش هذا المشكل بهذا الموضوع. وشو فيها زرعت باتفاق مباشر اليوم بس انت معك قوه ومعك المقاومه ومعك كل العالم. لا روح. لا هيدا صار مثلا هيدا صار يعني بمعنى خط احمر عند المقاومه. لا انتبه. التفاوض المباشر. لحظه لخبرك شغله، نحن مش عم نيجي نتخانق على موضوع صيغه مباشر او غير مباشر. انا عم بيجي تفرق بهالايام، يعني انت رايح قاعد مع حدا عم بيقتل شعبك. انا مش قاعد سلم عليه ولا بوسه، حتى انا قاعد بوجهه، انا قاعد بوجهه معي اوراق بتصير قوه. التفاوض غير المباشر بغض النظر. نعم. انا مش عم بحكي على السيناريو، عم بحكي على المبدا. نعم. على مبدا انك انت ماخذ بلد بامه وابوه بلا ولا شيء. نعم. والاخطر من هيك معلش نعم. يمكن ضاق الوقت بس بدي برقها. الاخطر من هيك انه اللقاءات اللي كانت عم تصير بين السفاره الامريكيه عفوا السفاره اللبنانيه والسفاره الاسرائيليه في واشنطن، انت عارفه شو كان عم بيصير من تحت الكواليس؟ انت عارفه البند الذي خرج من سفاره او من وزاره الخارجيه الامريكيه بانه اتفقت الدوله الاسرائيليه بين براكت والدوله اللبنانيه بان عدوها المشترك هو حزب الله؟ هلا ما في داعي نعرف، مش مطبق على الارض، يعني مش شايفين. طب كيف لكان؟ هيدا هو اللي عم يكمشوه. طيب موضوع هذا هو الورقه الاساسيه طيب اللي كمشها اليوم اللبناني. توقيت العقوبات حاليا كمان برجع بقول لك يعني هلا على حزب الله مفروض ما تاثر، لانه بالاساس الوضع يعني بمعنى انه النواب اللي بحزب الله معروفين. عندك حركه امل، يبلوها عندك امن عام، وعندك يبلوها ويشربوا ميتها. هيدي العقوبات يبلوها ويشربوا ميتها. شو رسالتها؟ شو دليلها؟ هناك رسالتين. نعم. الرساله الاولى لما يشمل العقوبات حركه امل، هذا يعني بانه انتم يا ثنائي شيعي بخطر، وبالتالي انتم وجودكم بالمعترك السياسي صار الأز والامريكي ما بده اياكم، لانه في ضغط سياسي على حركه امل وعلى حزب الله. الخطوره الثانيه انك انت رايح تعمل مفاوضات مباشره امنيه بين الجيش اللبناني وبين الجيش الاسرائيلي بين براكت، واليوم عم تعمل عقوبات على عسكر. كيف بدك تقريها هيدا؟ هذا السؤال مش عندي، هذا سؤاله لازم يتوجه لرئيس الجمهورية وللحكومة، انه بيظل انك انت عم تهرول لتعمل لقاء امني بين اسرائيل بوساطة دونالد ترامب صديقك. مرحبا صديقي. ها فقع عقوبة ولمين؟ لمين؟ العسكر؟ فكيف بدك تحلها هيدي؟ وانا بعرف انه هيدي رسالة تهديد من امريكا بانه اذا ما بتمشوا بشروطنا واذا الجيش اللبناني وعناصره وقياداته ما بيكونوا منصاعين للقرار الامريكي بانه يجي يقعد مع الاسرائيلي بشروط الاسرائيلي، كلكم تحت العقوبات الامريكيه. طيب بظل الواقع الحالي والحرب المكمله بلبنان، يعني العدوان بعده مكمل بجنوب، لانه الجنوب منه منفصل عن لبنان، البعض اللي بفكر انه منفصل عن لبنان، واكيد بيروت يعني دائما اسرائيل ما عم توفر الخط الساحلي، ما عم توفر حتى استهدفت الضاحيه، يعني كلها باي لحظه ممكن الامور ترجع تتوسع. وضع بين ايران وامريكا اخذ هيدا المنحى، وبتعتبر حضرتك انه القصه طويله تستدعي نحن رايحين لجولة عسكرية تانية أقوى من الأولى، أم رح تبقى الأمور بهيدا الاتجاه وتهديد بموضوع ضربات عسكرية إسرائيلية أمريكية على إيران؟ شوفي، على طاولة النقاش السياسي والميداني كل شيء وارد، ما فيك تستثني إنه والله لا ما بقى في حرب، أصلا نحن بحرب. وثانيا إذا تقاعست هذه الدولة بموضوع تحرير الأرض والأسرى والبشر والحجر، طبيعي رح يكون في جولة للمقاومة لترجع حق لبنان. هلا المقاومة مستمرة بالرد، عم نحكي على الصعيد إيران وأمريكا. هذا عم بحكي عن لبنان، رح نقول لك على عم بحكيك عن لبنان. معلش المقاومة مستمرة. خلصنا. نعم. انتقلنا لموضوع إيران. بطبيعة الحال وأنا سألته للسفير الإيراني سؤال، قلت له ترامب يصعد واليوم عم بقول بدي امحي الجمهورية الإسلامية الإيرانية من الوجود، هل هناك ذريعة أو هناك تخوف إيراني بأن يمتلك
أو أن يضرب ترامب نووي تكتيكي على الجمهورية وكيف ردكم؟ بكل اختصار كان الجواب نعم، هذه الفرضية موجودة، ولكن نحن نمتلك الإرادة والإدارة والتقنيات لمنع هذه الحماقة. نقطة. فإذا ورود أن تخرج المفاوضات عن مسارها إلى مفاوضات عسكرية بالنار موجودة على طاولة النقاش الإيرانية، وبالتالي كل شيء وارد. نعم. لكن لنشوف الأيام المقبلة كيف حيكون شكل وجه المعركة، إذا نفس المسار التفاوض وشد حبال، أم ممكن يصير في جولة تانية عم ينحكى إنها حتكون أعنف من الجولة الأولى. بانتظار الأمور كيف بدها تروح. الكاتب والبحث السياسي فراس فرحات، شكرا كثير لحضورك معنا. شكرا كثير لكم لمستمعينك، وإن شاء الله بنكون تقال عليهم. أهلا وسهلا فيك. يعني من هي وجهة نظر والأمور مفتوحة على كل الاحتمالات. طبيعي. بانتظار الواقع شو ممكن نتجه. الله يهدي البال إن شاء الله، والنصر إن شاء الله لكل لبنان إن شاء الله، وللجنوب وللمقاومة وللجيش اللبناني، ونتأمل يكون في تغيير بهذه السلطة وبهذا الحكم. يعني نتمنى بعد كل هالتضحيات تكون النتيجة على مستوى هيدي التضحيات. يعني دايما ناطرين هيدي اللحظة اللي دايما موعودين فيها. صحيح. اللي مؤمنين بخيار المقاومة شايف هيدي اللحظة ولو في مسألة وقت لا تصير انه بمعنى قريبة او لحظة الاعلان النهائي. اللي دايما المقاومة مع التجارب يعني بمعنى مجربة بال2006 وبعدها، وان شاء الله هيدا الشيء بيرجع بيتكرر هلا بموضوع التحرير ان لم تكن قوي في الميدان لا تنجز في السياسة. نحن اليوم قوي بالميدان، كرمال هيك رح ننجز بالسياسة. نشوف الامور وين بدها تروح وامتى وقتها رح يكون. اهلا وسهلا فيك. شكر موصول.